السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنعمل تشكيلة مخلل حلوة جدا. الواحد خلاص مبقاش عايز ياكل مخلل يستناه لما يتخلل اسبوع واتنين وشهر، لا، هنعمل مخلل سريع. كل الانواع اللي انتوا شايفينها دي هناكلوها بعد 3-4 ايام بالكتير. غسلت شوية فلفل صغير خالص حامي جدا، شوية ليمون وبصل ابيض وخيار الرفيع بتاع التمليح، معايا ورق لورا، توم، كزبرة، معلقة عسل اسود، كزبرة خضراء، فلفل مكبب احمر بارد لو عايزين حامي ممكن نزود، جزر مبشور، وده عصفر على حبة البركة مع بعض، عصير ليمون، زيت، خل، ملح ومية. طبعا هنبدأ كده خطوة خطوة وناخد اول حاجة السهل. الخيار هحط عليه مية مغلية واغطيه واسيبه شوية، ده كده ممكن يقعد 3-4 ايام على ما اكل منه. لو انا عايزة اكل منه مثلا تاني يوم ممكن اخلي الغلوة دي على النار، بس هي غلوة وهطفي، بس كده الافضل يعني عشان يفضل مخرفش وناشف لحد اخر وقت. هركنه كده على جنب على ما اعمل المحلول الملح بتاعه. عبارة عن ايه بقى محلول الملح؟ هحط ورق اللورة، الخيار ده كيلو على فكرة، وهحط توم صحيح، كزبرة خضراء ناشفة حاصة زي ما هي مش مطحونة، معلقة العسل الاسود دي بدل معلقة السكر، بتدي لون حلو قوي للخيار وتسكير على خفيف خالص. وهحط طبعا ملح معلقة كبيرة، الكيلو بياخد معلقة. انا مش هزود ملح وخل لان احنا اتفقنا ان المخلل ده هيتاكل خلال 3-4 ايام، فمش محتاجة ان انا ازود قوي الملح والخل. معلقة ملح و2 خل على لتر المية وبقية المكونات اللي اتفقنا عليها، عشان لما اجي اكل منه تبقى الحدوقية معقولة. وبرضو ممكن لما افتح عليه ادوق وازود ملح او اقلل زي ما انا عايزة. هقلب بقى كل المكونات دي كده مع بعض كويس جدا، وهستنى الخيار لما لونه يبدأ يغير علشان اقلب عليه الخليط ده. جبت البرطمان بتاعي غسلته ونشفته كويس جدا، وهبدأ ارص فيه الخيار. بصوا الخيار يا دوب يعني شلت المية من عليه وهو لسه سخن. تمام، مش عارفة امسكه معلش، وقفته كده في البرطمان اهو رصيته، سويه بس اهو اتساوى خلاص. هحط عليه بقى الخليط اللي انا حطيته. انا محطتش زيت ولا حاجه لان الزيت ده احنا بنحطه طبقه عازله من على الوش من فوق، لان المخلل بياخد وقت على ما يتخلل عشان ما يعملش ريم او حاجه زي كده. لكن هنا احنا اتفقنا ان المخلل هيتعمل بسرعه فمش محتاجين نزود زيت. وبالمناسبة المخللات العادية ما بحطهاش في التلاجة غير لما تتخلل، لان التلاجة بتمنع او بتوقف عملية التخليل. بصوا الخيار من دلوقتي عامل لون حلو ازاي، فما بحطش المخللات في التلاجة غير لما تتخلل. هنا انا غالية مية للبصل ومية لليمون. البصل افضل كتير كتير ان انا استعمل البصل الابيض مش الاحمر. البصل الابيض بيبقى حامي، نسبة السكر فيه قليلة جدا، فلما بيتخلل بيبقى حلو قوي. طبعا انا هغليه في المية دي. المية اول ما غليت انا حطيته فيها، اول ما غلي طفيت على طول علشان ما ياخدش وقت. وممكن قوي لو انا عايزاه هيفضل مخرفش قوي البصل يقرمش معايا وانا باكل، هغلي المية اطفي واحط البصل، دي خطوة اختيارية يعني. والليمون نفس الحكاية، غلوة واحدة بس وهطفي عليه. انا شقيته من فوق زي ما انتوا شايفين اهو، وحطيت له معلقة ملح. تمام، وهسيبهم زي ما قلت لكم غلوة واحدة بس. على ما ياخدوا الغلوة بتاعتهم نحضر احنا بقى التتبيلة بتاعتنا. هاخد معلقتين 3 كده كبار من العصفر على حبة البركة، وزيهم من الفلفل، ده فلفل احمر مكبب عادي بارد، ممكن طبعا نزود حامي لو عايزين. واحط بقى شوية جزر انا غسلاه وبشراه، وكزبرة خضراء بتدي طعم حلو جدا. وممكن فصين توم كمان يا جماعة لو عايزين، يعني ممكن مع الخلطة دي نحط فصين توم، شوية زيت صغيرين مش كتير، وعصير ليمون، دول ليمونتين متوسطين تقريبا.
ومعلقة الخل الكبيرة والملح. تمام. حطيت برضو معلقة كبيرة مليانة لان انا عاملة نص كيلو بصل وربع ليمون، حاجات صغيرة كده على قدي. هقلب بقى التتبيلة دي كويس جدا، مش هضيف المية دلوقتي لان التتبيلة دي انا هستعملها للبصل ولليمون الاتنين مع بعض. خلاص البصل خد الغلوة بتاعته، اول ما يغلي كده هشيله في مصفى واحط عليه مية ساقعة في ساعتها، لان انا سبته يغلي فعشان ما يتهيش او ما يستويش قوي حطيته في مية ساقعة عشان اوقف عملية السوا. لكن لو انا حطيته زي الخيار، المية غليت طفيت النار وحطيت البصل وسبته لما يبرد فيها هيبقى ما فيش مشكلة. لكن ده بقى شغل المستعجلين. غليته على النار وطفيته وحطيته في مية ساقعة على طول. واول ما احطه في الميه الساقعه طبعا هبدا اقشره بالراحه من فوق ومن تحت بالراحه جدا. وبشيل اول رق من البصل اللي هي بعد القشره بتاعته، اول رق بشيلها بتبقى حجم البصله ولونها فاتح وحلو. بصوا حلو جدا شكله. خلاص. وبعد ما خلصت انا قشرته وشلت الطبقه اللي انا قلتلكوا عليها، شطفته طبعا شطفه كويسه جدا لانه كان مسلوق بالميه بتاعته بالقشره بتاعته، مع ان والله لون الميه كان جميل. هقول لكم ممكن نعمل افكار ايه بلون ميه البصل دي. لخبطت بقى الخليط اهو على البصل، وهبدأ احط في البرطمان بتاعي. برضو البصل ده 3-4 ايام وهناكل منه على طول ان شاء الله. وانا بفتح على المخللات دي هنصور الفيديو سوا. زودت بقى كمية المية اهو اللي انا محتاجاها. احطه على جنب ونشوف الليمون. الليمون اهو غلوة واحدة على النار يدوب فتح. هحشي في الجزء اللي انا قطعاه من فوق ده الخلطة اللي انا عاملاها. انا لو هعمل الليمون ده على المدى الطويل مش 3-4 ايام وناكل منه، كان هياخد برضو ميه مغليه عليه من غير ما اغليه، وما كنتش هفتحه، هسيبه لما ياخد وقته في السوا ساعتها بقى هيشرب من الصوص اللي انا حطاه والحاجات دي. لكن انا شقيته من فوق علشان توصله التتبيله من جوه، لانها 2-3 وانا هاكل منه، فعايزاه يكون شرب من التتبيله اللي هو فيها. فكرة المخلل السريع دي يا جماعة عاملة زي البدنجان المملح. احنا بنسلق البدنجان او بنقليه وبنحشيه في ساعتها، وممكن يقعد يوم او حاجة في التلاجة ونبدأ ناكل منه. فهي فكرة المخللات دي كده. رصيت الليمون واقف لفوق الراس بتاعته اللي انا حاشيها عشان الحشو ما يقعش في البرطمان، وهكمل شوية من الخلطة برضو عليه قبل ما ازود المية اهو زي ما انتوا شايفين كده. نزود بقى مية عادية خالص من الحنفية وخلاص. فاضل لنا كده الفلفل هنعمله مع بعض. الفلفل سهل جدا. هنحط ملح معلقة واحدة بس لان برضو انا مش جايبة فلفل كتير. وهنحط خل معلقة كبيرة خل. ومية بس. انا ما زودتش من التتبيلة بتاعة الفلفل لان ان شاء الله لما افتح على المخلل هقلب بقى البصل والليمون والفلفل مع بعض في برطمان كبير. الثلاث اصناف دول بالذات طعمهم بيبقى حلو جدا مع بعض. وعلى فكرة انا كنت هعمل كمان كرنبيت بس للأسف هو مش الموسم بتاعه دلوقتي، فانا مش عارفة اعمله، لكن هيبقى نفس القصة. هياخد غلوة واحدة بس على النار، او هغلي المية واطفي عليها وانزل الكرنبيت واطلعه منها وارصه في البرطمانات بنفس التتبيلة اللي انا عاملاها بتاعة الجزر والعصفر وحبة البركة. هي برضو هحط منها في البرطمان وهيبقى برضو تمام. ولسه بقى في اصناف تانية كتير ان شاء الله هعمل لها فيديو تاني. حطيت اهو الفلفل ده لو كبير شوية بتجيله شقة بالسكينة من النص كده عشان يستوي اسرع، لكن الفلفل ده صغير جدا قد عقلتين صبع، فمش محتاجة اعمل كده، هو ان شاء الله هيستوي على طول. تمام. حطيته في محلول الملح اهو، هسيبه يستوي زي ما قلت لكم. انا هلخبطهم في الاخر على بعض وهنفتح البرطمانات دي سوا ان شاء الله سوا. بصوا شكلهم حلو جدا. جربوها وبالهنا والشفا.